Assalamu alaikum. Donc avec vous Madame Derkaoui Rokia. Donc on va continuer sur le module algorithmique et structure de données 1, sur le cours sur ce module-là. Donc اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الدرس sur la notion d'algorithme. هذا le deuxième cours sur la notion d'algorithme اللي هو le modèle essentiel في هذا الموديول في هذه المادة. إذا الالغوريثم هو الموديل المهم باش نخدموا بالالغوريثميك. Bien. Donc, le plan du cours est le suivant. Premièrement, on va définir que veut dire un algorithme, la définition d'un algorithme. Deuxièmement, la forme générale d'un algorithme. Troisièmement, les constituants d'un algorithme. Quatrièmement, les types de données dans un algorithme. Bon, cinquièmement, les types d'instructions dans un algorithme. Et puis, la relation entre algorithme et structure de données. Ok? Bien. Donc, أول حاجة غادي نعرف ما معنى un algorithme. Donc قبل ما ندخلوا في التعريف l'algorithme, on doit se mettre dans le contexte اللي الطالب يعرف الإطار اللي راه فيه. الإطار اللي يخدم به في un algorithme. OK. Donc le contexte تاعنا اش هو؟ Je vais lire et puis je vais expliquer بالعربية وبيان بالدارجة المتداولة. بون توجور الهدف تاعنا ما نترجموا بالدارجه باش الطالب يفهم مليح باسكو اللي يهمنا ان الطالب يفهم، ولكن هذا لا يعني ان الطالب لابد يدير دو ليفور باش يتعلم مليح لغه الدراسه تاعه اللي هي اللغه الفرنسيه باسكو يستحقها في كاع الكورسوس تاعه. دونك اللي غيدير دو ليفور بور لو بروميير اني معليش نسمحوا نفوسنا باش نترجم لكم بالعربيه، ولكن لابد الطالب يدير ليفور باش يولي يقرا بالفرنسيه باسكو قلت لكم الفرنسيه تاع هذه الماده او تاع الانفورماتيك ولا كاع تاع العلوم التكنولوجيه هي فرنسيه تقنيه ماهيش صعيبه باش الطالب يداولها ويتعلمها فاسيلمون. بيان باردون. دونك نشوفوا رواحنا شنو هو لو كونتكست تاعنا هنايا تاع لو موديول تاع هاد لا نوسيون دالغوريثم تدخل في اي اطار. Donc au début, on a un problème réel à résoudre informatiquement, c'est-à-dire en utilisant un ordinateur. Donc on va construire un algorithme qui va être écrit sous forme d'un programme, puis ce programme va être exécuté pour avoir des résultats. D'accord? Donc on a un problème réel, on va lui écrire un algorithme, puis cet algorithme va devenir un programme, parce qu'on va l'interpréter ou bien le traduire dans un langage de programmation, comme le C par exemple. Une fois le programme écrit correctement, on va l'exécuter pour avoir des résultats liés à la solution du problème. Donc نشرحوا الامر هو في الاول عندنا بروبليم، عندنا وضعيه كي نقولوا بروبليم مثلا ان اكزرسيس اللي غيتحل في تي دي او بيان وضعيه اون بروبليماتيك بشكل عام مهما يكون كبر الوضعيه. بون ان اكزرسيس في التي دي هي بروبليم صغير، ولكن مهما يكون الكبر تاعه باغي نحلوه باستعمال الانفورماتيك باستعمال الاورديناتور. دونك باش نقدروا نحلوا هذا الاشكال باستعمال الانفورماتيك اوني اوبليجي دو باسي بار الالغوريثم اللي قلنا نخدموه على شكل الالغوريثم باسكو الالغوريثم هو الموديل اللي تفهمه لا ماشين، هو الموديل لطريقه سادير الاشكال ينحل باستعمال الاورديناتور عن طريق الالغوريثم. بلا الغوريثم ما نقدروا نديروا والو. عفوا. وبيان سور قلنا من بعد اون فوا الالغوريثم مكتوب غادي نترجموه بلغه البرمجه مهما تكون لغه البرمجه. قلنا كاين عده لغات البرمجه، كاين الباسكال، كاين سي بلس بلس، جافا، لو بايثون، كاين لو برولوج، كاين لو ماتلاب، كاين لو كامل، كاين بلوزيور لونغاج دو بروغراماسيون. كاع لي لونغاج دو بروغراماسيون ينجموا يترجموا هذا الالغوريثم ماشي اشكاليه. ليسونسيال ان الطالب يتعلم كيفاش يخدم الالغوريثم باسكو هو الاساس في الاول. علاه؟ هو الطريقه اللي نحلوا بها البروبليم انفورماتيكمون، هي الفكره اللي غادي نجسدوها على شكل ان الغوريثم باش تقدر تستوعبه لا ماشين وتحل لنا الاشكال. اوكي. دونك هذا هو سادير لو بروسيسوس. عندنا لو بروبليم غيال مهما يكون نوعيه البروبليم اكزرسيس تي بي وضعيه باي نوع في اي مجال نكتبوها الالغوريثم. بعد الالغوريثم il est transformé ou bien traduit en programme, puis le programme est exécuté باش يعطينا دي ريزولتا. لي ريزولتا هما لا سوليوشن دو بروبليم. هذا النتائج اللي تحصلوا عليها هي الحل تاع الاشكال. بيان. بون قدمت لكم هذا البروسيسوس على شكل اون ايماج هكا اون فيغور الستراتيف مليح باش الطالب يفهم مليح بس كل ما نخدموا بون ايماج الستراتيف الفهم يكون اسهل. دونك هذه الايماج سي كوا؟ سي لو بروسيسوس pour résoudre un problème réel avec un programme informatique, bien sûr en utilisant l'algorithme au début. دونك في الاول تلاحظوا هنا عندنا لو بروبليم دون لو موند ريال. كي قلت لكم دون لو موند ريال عندنا اشكاليه حقيقيه، مثلا باغي نحسب معدلات الطلبه، باغي نخدم لوردونونس تاع الطبيب، باغي يخدم لوردونونس تاع ان مالاد مثلا، ولا باغ اكزومبل مش عارف انايا ان كوميرسون في الحانوت تاعه في المغازان تاعه باغي يدير لانفونتير
الجرد باغي يستخدم لورديناتور. دونك هادو كاع اشكاليات، كاين عده انواع تاع اشكاليات وان شاء الله غادي نشوفوهم في التي دي كي نديروا الاعمال التوجيهيه. غادي نشوفوا بعض لي زيكزامبل دي زيكزارسيس تاع لو موند ريال نحلوهم باستعمال لافورماتيك بيان سور. نكتبوا الالغوريثم من بعد نكتبوا البروغرام. دونك في الاول عندنا بروبليم دي موند ريال كما في الكار تاعكم نتوما هنا لي زيكزارسيس تاع التي دي هما المشاكل، هما هذو المشاكل. كيعطيك ان اكزارس في التي دي بالنسبه لهذا الموديول الغوريثميك ستركتور دو دوني، هو هذا الاشكال تاعك التمارين تاع الاعمال التوجيهيه تاع الموديول هذا. دونك هاد لي بروبليم كاس كون فا فير اون فودري لي ريزودر، بغي نحلوهم بيان سور انفورماتيكمون باستعمال اورديناتور. دونك اول حاجه اللي بغينا نحلوا من المشكل نديرو التحليل، باسكو التحليل واجب، وغادي ان شاء الله هاد الطرق كاع نشوفوها بالديتاي في التمارين التوجيهيه. بون اون فوا نديرو التحليل تاع لو بروبليم نكتبوا الالغوريثم. غادي نشوفوا هاد الالغوريثم شتا هو. كي نخدموا الالغوريثم اون فا لو ترادوير، نديرو لا تراديكسيون تاعه ونترجموه باستعمال لغه البرمجه. دونك باش نحصلوا على ان بروغرام. دونك هنا لا تراديكسيون فا يوتيليزي لو لونغاج دو بروغراماسيون، ان دي لونغاج دو بروغراماسيون. مثلا كيما نتوما في التي بي هذا العام بروميير اني ال ام دي ام اي غيتخدموا باللونغاج سي. وممكن تو ديبون الاستاذ ممكن يقترح عليكم لونغاج اخر لو باسكال مثلا، بصح هي بشكل عام على حساب لو بروغرام اللي جانا من المينيستير يقول لك دير لونغاج سي. مي سا نامبيش كو نقدروا نديرو نيمبورت كال لونغاج ماشي مشكل. Bon, une fois le programme maintenant, on va l'exécuter pour avoir des résultats. Bien sûr, l'exécution, نديروها باستعمال ان دي. شفنا في الفيديو اللي سبق ما معنى ان دي، وشفنا بلي نتوما باسكو غادي نخدموا بالسي غادي نستخدموا لي دي ديف سي بلس بلس. شفنا في دي فيديو سابقين كيفاش نانستالو لي فيديو هذا لوتي لي دي ديف سي بلس بلس كيفاش نخدموا به. داكور. دونك اون فوا نديرو ليكزيكسيون نتحصلوا على النتيجه اللي هي لا سوليوشن تاع لي بروبليم. اون فوا نديرو هنايا ليكزيكسيون avec les deux bien sûr def c++ غادي تحصلوا على لو ريزولتا اللي هي السوليوشن دو بروبليم اللي هي حل الاشكال اللي زعما طالبه المستعمل تاع الاورديناتور. بيان مانتونون دونك شفنا دوك درنا روحنا في الاطار، فهمنا لو كونتكست تاع الالغوريثم. هذا الموديل الالغوريثم واش اطار نخدموا به صافي فهمناها. نخدموا في اطار حل المشكل باستعمال الاورديناتور. كي نكون بغينا نحل المشكله باستخدام الاورديناتور لابد نخدم انا الالغوريثم. صافي فهمنا الاطار، شفنا لو بروسيسوس، تما شفنا ها هو التواجد وين جاي التواجد تاعه، وان شاء الله حنا كاع هاد المراحل غادي نتابعوها. غادي في الكور نتعلموا في التي دي نعطيك ان اكزرسيس اللي هو ان بروبليم نحلوه نخدموا الالغوريثم تاعه في التي دي، من بعد ندخلوا لا سال تي بي ونديروا لو بروغرام تاعه بالسي، من بعد ليكزيكسيون. هذوك غادي نشوفوهم ان شاء الله في التي دي لي تي بي. بيان. Maintenant, on va définir que veut dire un algorithme. Donc, qu'est-ce qu'un algorithme informatique? Donc, un algorithme est une suite finie et non ambiguë d'instructions et d'opérations permettant de résoudre une classe de problèmes. Donc, le mot algorithme vient d'al-Khawarizmi. J'ai une كلمة الخوارزمي اللي هو c'est-à-dire عالم رياضيات عربي مسلم. Donc le terme algorithme fut inventé par le mathématicien Mohamed ibn Moussa al-Khawarizmi في القرن التاسع le 9e siècle. Donc كلمة خوارزمي أو الالغوريثم جات من الإنسان اللي اقترح اللي صديق إلى كريي هذا الكونسيبت من كلمة الخوارزمي اللي هو رياضي. دونك الالغوريثم في الأول هو صديق اللي انفونتي نخلق في إطار الرياضيات. على قلت لكم الانفورماتيك ماهاش بعيد عن الرياضيات. الانفورماتيك سي دي مات وشنو نخدمو بالاورديناتور. دونك هو الالغوريثم سي ان مو جا في اطار البحث الرياضي عن طريق هذا الماتيماتيسيان محمد ابن موسى الخوارزمي. سي بور سا سميناه الالغوريثميك ou bien l'algorithme. Bien. Donc un algorithme est une suite finie et non ambiguë d'instructions et d'opérations permettant de résoudre une classe de problèmes. Donc كي نقول لك une suite finie c'est-à-dire هي مجموعة من منتهية، c'est-à-dire عندها عدد معين ماهاش انفيني، باسكو كاين الفيني والانفيني، كاين المنتهي والغير المنتهي، الانفيني والفيني. في الكا تاعنا تاع الالغوريثم سي une suite d'instructions finie متكون من des instructions et d'opérations. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله معنى انستركسيون ما معنى اوبيراسيون. هذا لي انستركسيون غادي يخلونا نحلوا الاشكال pour résoudre un problème. Bien. نعطيو نوت ديفينيسيون توجور باسكو بيسكو هذا الكونسيبت هذا الالغوريثم سي ان كونسيبت جديد عليكم. بروميير اني ال ام دي ام اي هذا الكونسيبت جديد. دونك الطالب مادام حاجه جديده اللي يقرا عليها بزاف باش يفهمها مليح باش الانطلاقه تاعها تكون صحيحه. دونك نعطيكم تعريف اخر. Un algorithme est un ensemble d'opérations ordonnées et fini devant être suivi dans l'ordre pour résoudre un problème.
دونك حنا قلنا في الاول سيتي نوسيون دانستركسيون فيني منتهي يزيد لك كلمه اخرى اوردوني منظم دونك تخدم به مرحله بمرحله étape par étape. Donc un algorithme est un ensemble d'opérations ordonnées et finies devant être suivies dans l'ordre pour résoudre un problème. Très bien. Donc يكون نتبعوه في